السلام عليكم حبايبي، صحابي، كاع les fans ديالي. Bien sûr من هذا المنبر كنبغي نعزيو عزاؤنا واحد في خوتنا وحبابنا الناس ديال اسفي، الناس الطيبين bien sûr، اللي كان عندي معاهم اللقاء ديالي هاد الصيف اللي فات، bien sûr 2025. ناس طيبين، ناس كرام، ناس راقيين. هاد الفاجعة هادي ضرتنا كاملين وكاملين تاثرنا بها، لان كيبقاو خوتنا وحبابنا. اللي بغيت نوصل يعني الناس باش يعرفوا راه السبب هذا الشيء، راني déjà قلت تما النهار اللي درت ال conférence de presse في اسفي، كنت هضرت على المسؤولين. المسؤولين هما السبب ديال المصائب، يعني خص المسؤولين كاملين خصهم المحاسبه. انا كنقولها، المنتخبين خصهم المحاسبه، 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 يعني يستدعيهم السيد وكيل الملك ويتحاسبوا معاهم ويعرفوا شكون السبب ديال هذه الفاجعة هذه وهما السبب اصلا. ماشي يعرفوا شكون هما السبب، ان الناس كينتخبوا عليهم وكيتيقوا فيهم ويعطيهم الاصوات ديالهم. حنا شفناها، حنا شفنا الصرب ما قدوش يسرحوه الصرب. شنو سبب هذا الماء اللي ولا هكاك؟ كان الصروبه مزيانين وكانت البنية التحتية مزيانه ومقاده، ما غاديش يوقع هذا الشيء اللي الناس ماتوا. الناس مساكن ماتوا بوليداتهم، الناس ماتوا لوالديهم وخوتهم. يعني شكون السبب؟ انا كنقول هذا السبب هما المسؤولين والسياسيين. وهاد السياسيين وهاد الناس هادو ديما، هاد السياسيين ديما هما اسباب المصائب اللي كتوقع كاع في البلاد. راه ماشي المخزن، ماشي الدوله، راه السياسيين اللي خرجوا لهاد البلاد، هما اللي خرطوا هاد البلاد، هما اللي هرسوها، هما اللي دقدقوها. الملك نصره الله، الله ينصرو ويعطيه الصحة ديالو، ولا هو العائلة ديالو الملكية ووليداتو، كيجري ويضرب تماره. هما كيشوفوا كيتقاتل، اللي هو ملك، اللي هو السده العالية بالله، وهما اللي مواطنين عاديين وكيثيقوا فيهم الشعب وثق فيهم سيدنا وعطيهم مسؤوليه، ما كيديروش الخدمة ديالهم. يعني خص المحاسبه، اي مسؤول واي واحد منتخب واي سياسي خصو المحاسبه، المحاسبة في اي مدينة في المغرب. انا كنقولها، السياسيين خصهم المحاسبه، وهذه ربي دارها غير باش الدولة تفيق وتعرف بان هاد الناس خصهم المحاسبه، كلهم خصهم يتحاسبوا، حتى اللي مشاو يعيطوا لهم يجيبوهم: اجي انت، اجي انت، كنتي نهار كتحكم نهار فلان فلاني بلاطات الفلان فلانيه، اجي ما درتيش خدمتك. الحبيب بيس ولا عديد ديس، باش يعطي عبره لهادو اللي طالعين، اللي باغيين كيتهافتوا على الاصوات وباغيين ما شنو يديروا. فهمتيني؟ هادشي اللي بغيت نقول. والشعب مسكين كياكل الدق، والله يرحم اللي مات واللي عزاؤنا واحد، والله يعظم الاجر في الارواح كاملين من عندي، من خوكم سامي راي. الله يرحمهم ويوسع عليهم ومثواهم الجنة باذن الله.